البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي مرة اخرى. اليوم راني فرحانة، غادي نوري في يدي لاول مرة، ما قدرتش نبينهم غير ب les gants. اليوم على خاطر راح نوري لكم حوايج ولازمني نفتحهم قدامكم. L'essentiel البنات، كيما شفتوا اليوم في عنوان الفيديو، راح نتكلم على الأجهزة اللي نسحقهم في الجهاز ولا اللي شريتهم أنا في الجهاز. وهذا ما نقولش باللي يعني باللي هذوك هما اللي نسحقهم، mais مازال عندي ما راح نشري ان شاء الله. L'essentiel نبداو باول حاجه، هذا ال pack تاع انزو كيما راكم تشوفوا، اللي فيه ثلاث حوايج، اللي هما lisseur وال boucleur و مشط، هذيك المشط الحراري. طبعا هذاك مش مشط اللي يخرج الهواء كيما ال séchoir، mais هذا شغل يخدم خدمة lisseur، mais اسهل يعني في الاستخدام. راح نوري لكم كل واش فيه. وانا يعني ما نقولش شريت انزو غير هكاك، parce que انا déjà جربته وعجبني. كانت عندي كيما la brosse، هذيك المشط الحراري، شريت واحد في الاخضر وعجبني بزاف، على بها قلت ما نشري من هاد la marque. اول حاجة شوفوا البنات كيفاش تفتحوه، يتفتحوه ماشي كيفاش، كي تفتحوه تلقاو هاد الكتيبات البنات. كاين هذا يعرف ب la marque، يكتب لكم يعني وش دير وكيفاه وش هي يعني عندهم، وش هما المنتجات اللي خرجوهم، ويعطيك واقيل normalement مانيش عارفه. L'essentiel من بعد كون شريتهم اقراوهم، انا ما قريتهمش parce que الاستعمال تاعهم باين. وكاين تاني هذا نتاع كل شيء، تاني هذا كتيب مانيش عارفه، يقول لك زعما كيفاش تستعمليه ونصائح وارشادات وكذا. L'essentiel هاي باينين كيفاش مكتوبين، اللي حبت تقراهم. انا الحق ما نقراش هاد الحوايج. وهذا تاني يعطيك كاع الاخرين المنتجات نتاعهم، يعني من الوقت اللي بداو حتى لدركا. والبنات كون شفتوا تاني باللي راهم خرجوا، بداو يخدموا تاني في حوايج تاع واش نقولوا لي، المنتجات نتاع المطبخ، كيما نقولوا ال pétrin والاخرين، كاع دخلوا يخدموا بهم، يخدموا فيهم قصدي، بديت نخلط. وعندنا تاني هذه شهادة تاع الضمان. انا الحقيقة كون جيت شريت من عند حانوت اللي ماهوش ثقة كون قلت له سيني لي عليها، parce que الحوايج هادو يخوفوا، mais انا كي عاد هذا موالفه نشري عليه ونعرفه مليح، نعرف بلي المنتجات تاعو d'origine، على بها شريت من عنده. اول حاجة البنات تاني تلقاو هذه ال sérum vitamine C. انا الحقيقة ما نعرفش واش فيه و jamais جربته وخليته هكاك في la boîte وخلاص. كاين تاني البنات، سمحوا لي شوية، عندكم هذا الفيديو شوية فيه شوية حركة parce que راني نصور بيد ونوري لكم بيد. عندي تاني البنات، شوفوا هذاك كلشي سييتو البنات، انا حطيت رجعتهم في الساشيات، mais كلشي سييتو. سييت هاد lisseur ما شاء الله البنات يبوكلي مليح، mais انا شوفوا البنات انا شعري رقيق، شعري رقيق ماهوش داك القاوي هذاك اللي ما تقدريش ديري له حتى حاجة. هذا الصراحة انا جربته فيا وجربته في اختي تاني، عجبني بزاف، يبوكلي وسخون يسخن. شوفوا حتى البنات حتى ل990 درجه، ولا نقول لكم مش درجه، هذيك Fahrenheit normalement. بزاف مليح وعجبني، même هكا في ال pack ولا وحدو تقدروا تشروه البنات. كيما كتشوفوا البنات كاين فيه les boutons، فيه كل شيء. عندي تاني هاد la brosse البنات، انا هادي تاني ننصحكم بها. هادي وشنو برك كي تجي باش تخدمي بها سخنيها مليح، سما خليها كي تبداي تمشطي شعرك قسميه وخليها تسخن ومن بعد خدمي بها. وهاد ال boucleur يا البنات تاني اللي عندها شعرها طويل ننصحها بزاف به، بزاف هايل وجاي اصلا هو طويل، يعني يساعد الطفلة اللي شعرها طويل يبوكلي لها شعرها كامل، سما ما تقعديش تخدمي بشوية، شعرك كامل تقدري تحطيه في داك ال boucleur و يخدم لك bien. عندي تاني البنات هذا تاني كيف كيف، عندي هذا قريب يطيح لي انا نصور بيد ونخدم بيد يعني كارثة. كيما قلت لكم البنات هذا بزاف تاني هايل، تاني كيف كيف من la marque تاع انزو اللي تقولوا لك ديري في الاشارة لك من la marque تاع انزو، mais انا هذا جاني cadeau ما شريتوش انا، mais عجبني تاني ويقولوا باللي شباب. فيه تاني كيف كيف الكتيب كيما شفتوا، وفيه الارشادات وكامل، وبزاف شكروا هذا، حتى شفت حفافاتي يشكروا فيه قالوا بزاف مليح. وفيه سما يسخن سما مليح، يعني اللي تحب تشور شعرها وشعرها يعني ما تبان لي قوي يقدر يخدم لك شعرك عادي، شعرك اذا كان قوي تقدري تخدمي به عادي. هذا تاني بزاف شباب البنات. جربته normalement، جربته قبل، ايه voilà جربته. وانا قلت تاني نزيد معايا la brosse هذيك اللي جاية كي شغل سيشوار، هذيك تاني بزاف نسحقها، على بالي راح نسحقها parce que انا يعني سيشوار هكا وحدي يدي لي بزاف وقت، سما كي نعود نسشور وحدي ومشطه وكامل نقسم شعري، يعني قلت واحد الساعتين وانا نسشور في شعري ويا ربي وما يخرج لي السيشوار كيما راني حابة. عندنا تاني البنات هذه شوفوا انا البنات هذه مانيش عارفه est-ce que d'origine ولا والو كنت باغية نشري تاع la marque انزو تاني ما لقيتهاش في الحانوت اللي حدانا هنا، mais قلت نشري هذه معليش نبدا نديباني بها، اذا ما عجبتنيش نشري la marque الاخرى. هذه تاني شكروها البنات، مانيش عارفه كاين وحدين في اليوتيوب حطوها باللي تخدم مليح وعادي وما فيها حتى مشاكل. هذه البنات كيما راكم تشوفوا تاع نزع الشعر، هذه تاني خليتها غير نزع الشعر من الوجه parce que انا déjà الجسم ما عندي بزاف الشعر الحمد لله، و سما غير بغاليه نقدر نحي الشعر كامل، اصلا ما دير لي والو، ما دير لي حساسية ما والو. هذا الجسم نتاعي حساس، mais الحمد لله غالية، يعني قد ما درتها عندي سنوات وانا ندير فيها ما دارت لي والو. هذه هي كما راكم تشوفوا البنات باللي هاد la brosse في مش la brosse، هاد الآلة ولا ما نعرف ايش اسمها، فيها هكا بودرة هذه تحطيها على جلدك ساعة قبل ما تبداي تنحي الشعر، وفيها هاد الخيط البنات تاني، هاد الخيط يتركب في الجهاز هذاك. حقيقة جربته وفتحته وخدمت به، عجبني. سما ما ينحش تمتم، ما ينحو ما يسببش ترهل في الوجه. انا هذه حاجة اللي كنت حبيتها، وما نحبش هذوك ال wax والاخرين parce que يسببوا لي ترهلات في الوجه وكارثة، يوجعوا ما قدرت لهمش كامل يا البنات، عييت. يعني واحد الخطرة تاني رحت عند الحفافة هكا باش تنحلي الشعر ما قدرتش يا البنات، تقول راح تنحلي وجهي مش الشعر يا البنات، كارثة والله العظيم. عندي تاني هذه البنات، هذه normalement ما تعرفوهاش كامل، هذه يعني مؤخرا تاني بركا خرجوا يخدموا بها. هذه البنات يقولوا لها شو يقولوا لها، نسيت يقولوا لها يا ربي شحال وش اسمها، اسمها البنات Dermapen. بزاف هايلة البنات البشرة وسما حتى الخطوط تاع الجسم مليحة بزاف، تنحهم سما مع الوقت، كاين استخدام معين ليها اللي تقدر تنحهم. يعني لازم عندك واحد 6 شهور ولا 7 شهور انت تخدمي بها باش يبانوا النتائج تاعك. وتستخدم تاني للوجه البنات، بزاف هايلة. اللي عندها تاني les points noirs واللي عندها المسامات الواسعة، بزاف مليحة ليها هاد الاخرى، هاد الآلة. وعندها إبر الخاصة بها، وتطلع وتهبط على حساب الاستخدام. مثلا تاع الوجه تخدمي 0.5، ونتاع الجسم من 1.5 وما فوق. بزاف هايلة، غير ننصحكم بها، غير شروها البنات. عندنا تاني هذا البنات، عندي هاد ال batteur، هذا normalement على حساب ما قال مول الحانوت باللي حاجة مليحة، هو marque فرنسية و prix تاعو مليح بزاف. فيه هكا كيما موالف، فيه الأربع أيدي ولا هادو أربع حوايج هادو اللي يخدموا بيهم، وفيه تاني هذاك الجسم نتاعو اللي يخدم بيه من inox البنات، بزاف هايل تاني هذاك البنات. على حسب ما قال الحانوت، انا parce que مازال ما خدمتش بيه ومازال ما نعرفش كيفاش، يعني الجودة تاعو مليح. فيه normalement خمس سرعات، نعم، وفيه خمس سرعات وبلاصة تاع وين تنحي هادوك les crochets والاخرين، وهذيك الاخرى تاع اللي تشعل ويطفى كيما هكا البنات. ومانيش عارفه، انا دركا شريتو وعلى حساب ال budget اللي عندي، normalement شريتو 250 voilà. و مانيش عارفه هاد la marque، اول مرة نشوفها. اللي عندها فكرة عليها طمني، parce que انا مازال ما نعرفش exact هاد les marques، parce que دخلوا جدد مؤخرا برك ومش باينين. ان شاء الله يعودوا حاجة مليحة وما يكونوش خسرنا دراهمنا غير هكاك. normalement تاني البنات، انا مازال عندي ال pétrin راح نشريها، وهذا تاع القهوة تاني ان شاء الله اذا قدرت، يعني اذا لحقت عليهم. اذا ما لحقتش الله غالب، واش راح ندير؟ كل واحد يدي على حسب مقدرو، على حسب الشي اللي لحق عليه البنات. عندنا شوفوا هناك تاني كيفاش راهم كاتبين باللي voilà، كيما شرحت لكم البنات باللي فيه خمس سرعات وهو من marque فرنسية normalement، oui فرنسية، وقال لك high quality وكذا. ان شاء الله يعود high quality، هذا واش نتمنى. واللي عندهم كيما قلت لكم نفس la marque يقولوا لي البنات. كاين هذه تاني البنات، ال hachoir هذا تاني شريتو. شوفوا البنات، انا في الكوزينة ما نقدرش نخدم بلا الاخر، بلا ال hachoir، صدقوني. يعني من الاساسيات نتاع la cuisine ال hachoir. اللي عندها تاني نفس المشكل تقول لي في التعليقات. كيما قلت لكم البنات تاني هذا قالوا لي normalement marque مليحة، وديت على مول الشي، قال لي باللي يعني حاجة مليحة. وانا والله رحت ديت على اساس باش نشري واحد غالي على هكذا، وهذاك واش لقيت يعني في الحانوت نتاعو وديتو. يعني ما بغيتش نزيد نحوس كتر parce que عييت. الجريه هذه تاع الجهاز والله تمرمدك تمرميدك حلايا البنات. voilà، هذا تاني normalement فيه خمس سرعات البنات تاني. وكما قلت لكم انا ما استغنيش عليه في الكوزينه، من اساسيات نتاوعي، وقلت لازم نديه معايا، يعني قبل ما ثم في الجهاز يروح معايا، parce que نسحقو بزاف ونخدم به بزاف البنات. وهنايا البنات، هادو هما كامل الاجهزة تاعي اللي اشتريتهم يعني الى حد الان. ان شاء الله يكونوا عجبوكم، وما تنسوش تتابعوني في الانستغرام وفي التيك توك تاني. هادو هما اسماء صفحة تاعي، هذه هي الفوتو نتاعي في الحسابات. وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو البنات. وهنا لحقنا الى نهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم واستمتعتوا، وخلوا لي رايكم في التعليقات. bye bye.